قال أبو بكر رضي الله عنه: صوت القعقاع في الجيش خير من 1000 رجل. ولما طلب عمرو بن العاص رضي الله عنه المدد من أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه في فتح مصر، كتب إليه عمر: أما بعد، فإني أمددتك ب4000 رجل، على كل 1000 رجل منهم مقام 1000. أرسلت إليك الزبير والمقداد وعبادة بن الصامت ومسلمة بن خالد، فجئني بمثلهم، جئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. سمعتم ما حدث في تايلاند؟ سمعتم ماذا صنعوا بالمسلمين هناك؟ خرجوا في مظاهرة سلمية، خرجوا في مظاهرة سلمية يطالبون بأبسط الحقوق، يعطون الحيوانات الحقوق، ينادون بحقوق الحيوانات ولا ينادون بحقوق المسلمين. هن على الله فهن على البشر. قال الأصمعي لما صاف قتيبة بن مسلم الترك وهاله أمرهم، سأل عن محمد بن الواسع فقيل: هو ذا كف الميمنة جامح على قوسه رافع إصبعه نحو السماء. قال: تلك الإصبع أحب إلي من 100,000 سيف شهير وشاب طرير. بمثل أولئك تنتصر الأمة. عباد الله، من أهم صفات العابدين أنهم أهل صلاة وقيام ومحافظة على الفرائض وتقرب لله بالنوافل. روى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم أن الله تبارك وتعالى قال: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. فلما سمع القوم منادي المحب يناديهم انطلقوا سباقا إليه، وعلموا أن أفضل القربات هي الصلوات، علموا أن أفضل القربات هي الصلوات. قال صلى الله عليه وسلم: اكلفوا من العمل ما تطيقون، واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة. كيف لا، وهي عماد الدين وعصام اليقين ورأس القربات، هي المعين الذي لا ينضب والزاد الذي يزود القلوب. إنها العبادة التي تفتح القلب وتوثق الصلة وتيسر الأمر وتبارك في الأرزاق. بدأت صفات المؤمنين بالصلاة وختمت بالصلاة لعظيم مكانها في بناء الإيمان، وهي أكمل صورة من صور العباد. أما قال الله: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، ثم ختم صفاتهم بقوله: والذين هم على صلواتهم يحافظون. فأين نحن من صلواتنا؟ كم عمرك اليوم؟ كم بلغت من العمر اليوم؟ بلغت 30 أو 40 أو 50 أو 60 أو دون ذلك؟ تعال تعال نرى مقدار الربح والخسارة. لن أسألك عن 60 ولا عن 70 ولا عن 20 و30. سأسألك عن عام مضى، سأسألك عن عام مضى منذ بداية العام حتى يومنا هذا. كم مرة فاتتك صلاة الجماعة؟ اجرد الحسابات. مرة، مرتين أو 3؟ كم مرة ناداك منادي الله: الصلاة خير من النوم؟ وواقع الحال يقول النوم خير من الصلاة. مرة أو مرتين. نعرف أقوام تفوتهم كل يوم، نعرف أقواما تفوتهم كل يوم، ولا هم يتوبون ولا هم يذكرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين؟